عارف اللحظة اللي بتحس فيها انك خلاص مش قادر تكمل من كتر الوجع والألم اللي بتحس بيه؟ انا عارف الوجع اللي جواك بيكتم على نفسك كل يوم، بس للأسف محدش حاسس بيك. بتضحك للناس وبتبين انك بخير، لكن الحقيقة انك بتتألم من جواك في صمت. علشان كده انا هقولك ازاي تواجه الألم النفسي اللي جواك من غير ما تنهار في 5 خطوات بس عايزك تسمع الفيديو للآخر، علشان بجد الفيديو ده هيغير حاجات كتير قوي فيك. الخطوة الأولى: اعترف بألمك. أول خطوة لازم تعترف إنك بتتألم، واوعى تحاول إنك تهرب أو تبين إنك قوي طول الوقت. الوجع مش ضعف، الوجع ده دليل إنك إنسان طبيعي ولسه عندك قلب بيحس. اللي بيحاول يدفن وجعه بيعيش في حرب مع نفسه كل يوم. اعترف إنك موجوع، بس قول لنفسك أنا هتعامل مع الوجع ده بعقل مش بانهيار. الخطوة التانية: اتكلم مع نفسك بإيجابية. بمعنى ما تقولش أنا مكسور، قول أنا متألم بس هخف. ما تقولش إنك ضايع، قول أنا في مرحلة وهتعدي. ما تقولش أنا مش قادر أتصرف في المشكلة اللي أنا فيها، قول بإذن الله ربنا هيكرمني وهحل المشكلة اللي أنا فيها. وجعك ده مؤقت، لكنه بيعلمك دروس تفضل معاك طول عمرك، ودي حاجة مهمة قوي لازم تعرفها. الخطوة رقم 3: واجه، ما تهربش من الوجع والألم. بمعنى عايزك تمسك ورقة وقلم وتكتب اللي جواك، أو تتكلم مع حد تثق فيه. صلي وادعي ربنا وابكي وانت بتصلي، لكن ما تكتمش الوجع اللي جواك. الألم اللي جواك مش هيقتلك، بس الكتمان ممكن يعمل ده. خليك صادق مع نفسك، لأن الصدق مع الذات أول طريق للشفاء. وخليك عارف ومتأكد اللي بيواجه نفسه مرة واحدة مفيش حاجة بعد كده بتكسره. الخطوة رقم 4: خد الدرس والعبرة من الألم اللي انت بتمر بيه. يعني كل وجع بيجي ليك انت بيبقى فيه رسالة علشانك انت فقط، رسالة من ربنا سبحانه وتعالى. ممكن ربنا يقولك خفف من تعلقك بشخص ما، او بيقولك شوف نفسك بجد، او بيقولك ارجع لي. الألم ده مش دايم، بس أثره ممكن يكون أجمل لو اتعلمت منه. اوعى تزعل من الوجع او الألم، بالعكس اشكره، لانه خلاك تعرف مين الشخص الحقيقي ومين لا، وخلاك تقرب من ربنا سبحانه وتعالى وتعرف قيمتك الحقيقية. وخد بالك ربنا سبحانه وتعالى عمره ما بيوجع بني آدم ولا بيحاول يأذيه، بالعكس ربنا بيجي بكل خير علشان يطهرك، يكفر ذنوبك، مش عشان يكسرك أبدا. الخطوة الأخيرة ال5، ودي مهمة قوي: لازم تبقى قوي من جواك. بمعنى لو انت دلوقتي مش شايف النور اللي انت مستنيه بقالك كتير، صدقني انت مش هتتخطى المرحلة دي. انا عايزك تفكر كل يوم وتقول يا رب المشكلة اللي انا وقعت فيها دي اكيد في حكمة واكيد في خير انت كاتبهولي بس انا مش شايفه. عشان كده عايزك تردد وتقول كل يوم يا رب علمني اكون قوي من غير قسوة، وهادي من غير ضعف، وصبور من غير وجع. صدقني الألم ده مش نهاية، ده بداية جديدة، بداية انك تفهم نفسك وتحبها وتبدأ من تاني. واجه الألم وما تخليش الألم يكسرك، لأنك أقوى بكتير من اللي حصل لك. صدقني هم دول ال5 خطوات اللي لو كل يوم قلتهم لنفسك ونفذتهم هتعدي أي مشكلة في حياتك بإذن الله. ولو في أي موضوع يخص صحتك النفسية أو إزاي تتجاوز أي مشكلة في حياتك، اكتب لي في الكومنتات، وبإذن الله هعمل فيديو عن كل موضوع أنت حابب تسأل فيه. شكرا للمشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.